ورحمة الله، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. دونك كيف ما كتشوفوا غادي نديروا لابليكاسيون نيميرو 3 في الالكترومagnétisme. دونك هنا كاتب الكتريسيتي 2، الكتريسيتي 2 راه هي الالكترومagnétisme، سي كلير. دونك بالنسبه لابليكاسيون نيميرو 3 عندي هاد لا فيغور هادي، داكوغ. هاد لا فيغور مناش كتكون من لو سيغمون ا بي، داكوغ. وهاد لو دومي سبير عندي واحد دومي سبير بي سي، وكاين سيغمون سي دي، وكاين دومي سبير دي ا. لا كيسيون هي قال لك كالكولي لو شون مانيتيك او بوان او. اشنو عندي هنايا؟ هاد لا فيغور راه كتقسم لاش؟ كتقسم لاربعه، واحد جوج ثلاثه اربعه. هاد السيغمون كتابليكي واحد لو شون هنا، دومي سبير كتابليكي واحد لو شون في البوان او، دومي سيغمون سي دي حتى هو كيابليكي شون في البوان او، وهاد دومي سبير هذا حتى هو كيابليكي واحد لو شون في لو بوان او. C'est-à-dire اش غادي نكتبو؟ دونك غادي نقولو بلي nous avons le champ au point B. اش غيساوي لك؟ دونك راه هو لو شون اللي كيابليكي ا بي في لو بوين او، دونك اللي كيابليكي ا بي في لو بوين او بلس لو شون ديال بي سي في لو بوين او بلس لو شون ديال سي دي au point O plus le champ DA au point O. D'accord? Donc d'abord شنو خاصني نمشي ندير؟ خاصني نمشي نديتيرميني لو شون ديال كل حاجه، صافي. دونك نديتيرميني A B B C C D et D A. دونك غادي نقولو avec نبداو بالA B. الا لاحظتوا معايا لو شون اللي كيجي من الاب بي هو اللي كيابليكي هاد لو سيغمون اب بي، ياك؟ دونك غادي نرسم السيغمون اب بي، ها هي. دونك هادي هي سيغمون اب بي، ها هي. هذا هو لو كورون اي، داكوغ. هنا فين عندي لو بوين او، ها لو بوين او فين هو. الوغ دابخي لا لوا دو بيوتي سافار اشنو غادي ندير؟ دابخي بيوتي سافار شنو عندك؟ شنو هي دي بي؟ يلا دابخي la loi de Biot-Savart, on a H. Donc نمشي نديتيرميني دي بي، بيان سور هذا هو لو شون، داكوغ. دونك دي بي شحال غتساوي؟ نورمالمون دي بي هي اش، غناخدو لا نورم هي نو زيرو اي، ياك، سور 4 بي فوا دي ال، حيت غنحسب داك لو برودوي فيكتوريال، ما غنبقاش كل مره نديطاي، فوا ار، ياك، سور ار على بويسونس 3 مضروبه في سينوس اللي ما بين دي ال والار. اشنو قلنا؟ دي ال كتكون ديما غادا مع الاي، ديما غادا مع لو كورون اي، سيتادير ها هي دي ال هي هادي. دونك هادي هي دي ال، ها هي. وفينا هي الار؟ هي هادي. اش كنلاحظ؟ الدي ال والار كيفاش دايرين؟ باراليل وفي لو ميم سونس، يعني لونغ اللي بيناتهم غتكون هي شحال؟ هي زيرو، داكوغ. دونك فوا سينوس زيرو، سينوس زيرو هي زيرو، دونك دي بي غتساوي لك اش؟ غادي تساوي لك زيرو. يعني دي بي ديال اش؟ ديال ا بي، سيتادير بي ديال اش؟ ديال ا بي غيساوي زيرو، سي كلير. دونك دي بي ديال ا بي غيساوي زيرو، كار غنكتبها هنا باش تبان لك، كار اش دي ال راه باراليل مع من؟ مع الار، بيناتهم لونغل زيرو. نمشيو لو سيغمون سي دي، صافي. نمشيو دابا لو سيغمون سي دي، دونك غادي نكتبو بور اش سي دي. دونك سي دي عندي لو بوين او هنا، تبع حاول تفهم الله يرضي عليك، ماشي تحفظ، حاول تفهم. وهادي السي وهادي الدي، داكوغ. دونك لو كورون هو هذا، هنا دايز لو كورون اي، سي كلير. هنا دايز عندك لو كورون اي، فين هي الدي ال؟ ها هي الدي ال، كتكون غادا في لو ميم سونس ديال من؟ ديال لو كورون. ار هي هادي، ها هي الار، داكوغ. هادي هي اش؟ هي الار. شنو كنلاحظ؟ دي ال دايره هكا،
والار دايره هكا. دونك لونغل اللي ما بين هاد الجوج هي شحال؟ هي بي. فوالا لونغل اللي ما بين الدي ال وما بين الار هي بي، سيتادير اش. دونك اش غنلقاو؟ دي بي ديال من؟ ديال سي دي. اش غتساوي لك؟ غادي تساوي لك ميو زيرو اي سور 4 بي فاش مضروبه دي ال فوا ار سور ار على بويسونس 3 فوا سينوس اش سينوس بي اللي هي شحال؟ اللي هي زيرو. الوغ بي ديال سي دي غيساوي لك زيرو، حتى هي كار دي ال باراليل مع من؟ مع الار. فوالا نتمنى تكونوا فهمتوا هاد الجوج. دونك انا ديتيرمينيت اش؟ ديتيرمينيت الاولى غادي نحاول نونكادريها، ها هي. الثانيه الاولى هي هادي والثانيه هي هادي. دونك دابا غادي نمشي نديتيرميني لو شون ديال دومي سبير بي سي. صافي دابا غندوز لاش؟ لبي سي بوغ بي سي. يلا دونك نمشيو لبي سي ou bien voilà BC. دونك بالنسبة لبي سي عندنا لو بوان او هو هذا، داكوغ. هذه هي الاي، دونك هنا لو بوان بي وهنا لو بوان سي. هذا الشباب شنو كتمثل؟ قلنا كتمثل دومي سبير. إلا كنتو باقيين عاقلين في لابليكاسيون نيميرو 2 جو بونس، لابليكاسيون اللي قبل هادي، فاحنا ديتيرمينينا لو شون ديال من؟ ديال سبير. فاش كنا درنا لها بحال هكا غادي نفكركم، إلا كنتو باقيين عاقلين معايا كنا رسمنا واحد سبير بحال هكا ياك، وكان هنا عندي الاكس وعندي هنايا واحد لو بوان ام، وقلنا عندي هنا واحد لو كورون اي ياك. خدينا هادي هي الار وكان هذا هو لو شون دي بي الا كنتو باقيين عاقلين. ومن بعد هاد دي بي درنا ليه لا بروجيكسيون على لاكس دي زيكس عطانا دي بي اكس ياك. باقيين عاقلين هادي. هنا كانت لونغل في وهنا كانت لونغل تيتا، وهادي راه هي بي سور دو، داكوغ. قلنا بلي لو شون بي شحال كنا لقيناه؟ كنا لقينا بلي بي ديال اش؟ ديال سبير هو نيو زيرو اي سور جو بونس دو زير ياك فوا سينوس على بويسونس 3 ديال من؟ ديال تيتا. الا كنتو باقيين عاقلين على هاد ليكسبرسيون هاك. دونك هنا قلت لكم راه باش تفهموا بلي ار راها بيربونديكولير مع دي ال، فقلت لكم خاصكم تيماجينيو. دونك حاول معايا تيماجيني. ما عرفتش فين حطيت واحد السبير كنت جايبها. اطو انا غنجيبها دابا، وقيلا هزا شي واحد. دونك هاهي الشباب انا لقيتها. هانتوما تخيلوا باش تفهموا السبير البلان ديالها كيفاش. دونك هادي راه ما كتكونش دايره بحال هكا، راه كتكون دايره بحال هكا. المهم تخيلوا خيط، هادي راه حيتاش سيرفاسيك. تخيلوا نتوما غير خيط ملاقي. هاد السبير راه ما كتكونش دايره هكا، راه كتكون دايره بحال هكا. دونك الدي ال هو هذا. الا كان هذا هو الدي ال باش تفهموا هذيك البيربونديكولير اللي قلت لكم راه غنديرها في الفيديو. دونك ها هي كتكون دايره بحال هكا. لو كورون اي دايز هنا وها الار، سيتادير هاد الزاويه هادي اللي ما بين هذا وهذا راهي بي سور دو. بانت لكم الشباب ولا لا؟ دونك ها هي ها السبير ياك، ها الار. دونك لونغل اللي ما بين دي ال والار راه هي بي سور دو. صافي حاولت ندير ايماجيناسيون. دونك هنا عاوتاني هادي شنو عندي؟ هادي ماشي سبير، غير دومي سبير. سيتادير لو شون اللي غيكون كيكرييه بي سي في البوان او هو بي ديال سبير على جوج. صافي هو بي ديال سبير على شحال؟ على جوج. دونك اش غيكون عندك هنايا؟ الوغ هنا غيكون عندنا بلي بي ديال بي سي غيساوي لك اش؟ غيساوي لك هو بي ديال سبير على 2.
اللي شحال غيساوي؟ دونك غيساوي لك هو نو 0 اي على 4 ار بالنسبه لسينوس تيتا. واجي معايا هنايا فشنا هي هادي. دونك هنا شوف سينوس تيتا هي لونغل، تيتا هي لونغل ما بين لاكس اكس وما بين الار. دونك هنا الا خديت هذا هو الدي ال ياك، هذه غتكون هي الار ياك. دونك هذه غتكون هي اش؟ هي الار، هي ار كبيره في هذه الحاله صافي، هي كغوند ار. داكوغ. دونك لونغل اللي ما بين هاد الار هذا ولاكس دي زيكس شحال غتكون؟ غتكون هي بي سور 2. دونك سينوس بي سور 2 هي واحد، سيتادير غتبقى عندك نو 0 اس سور 4 ار. سي كلير؟ دونك غتبقى عندك اش؟ نو 0 اس سور 4 ار. الا خدينا ليكريتور فيكتوريال، دونك هنا لو كورون شو كي غادي؟ يعني في هاد البلاصه لو شون داخل وفي هاد البلاصه لو شون خارج. يعني هنايا بالنسبه للبي سي هنايا لو شون كيفاش داير؟ داخل، وهنا لو شون خارج. دونك في هاد البلاصه لو شون غيكون غادي مع موان كا صافي. دونك غتساوي لك سيتادير اش بي ديال من؟ ديال بي سي في البوان او غادي تساوي لك نو 0 اي sur 4R suivant moins K. Voilà l'expression de le champ B. ديال BC. Alors, سير معايا دابا الAD. داكوغ؟ سير معايا عافاك الAD. يلا، دونك غادي نمسح هذيك اللي شرحت لكم. هادي راه درناها في لابليكاسيون اللي قبل. دونك غادي ندوزو دابا ل AD. دونك بالنسبة ل AD عندي لو بوان هنا A وهنا D. داكوغ. وهادي شحال هي؟ هادي هي 2 R و لو كورون هو هذا. دونك هنا لو كورون عاوتاني لو كورون دايز بحال هكا، سيتادير هنا غيكون داخل وهنا غيكون خارج صافي. دونك في هاد البلاصه ديما السهم فاش كيكون السهم على اليمين كيكون داخل وعلى اليسار خارج. دونك هنا غيكون داخل وهنا غادي يكون خارج. سي كلير؟ دونك عاوتاني بي ديال ا دي بويسك هادي راه دومي سبيغ الشباب، راها واحد دومي سبيغ مفهوم. دونك بي ديال من؟ ديال ا دي اش غتساوي لك؟ غتساوي لك بي ديال سبيغ على جوج. مي اتونسيون هنا المسافه ما بين دي ال، دونك الا خدينا هذا هو دي ال داكوغ، راه هي 2 زير ماشي هي ار. اتونسيون راه لا ديستونس هنا هي 2 زير ماشي هي ار صافي. راه كاين اللي كيجي كيحط هنا ار، هنا راه درت ار حيتاش لا ديستونس ما بين فين دايز لو كورون لو بوان او هي ار. مي فهاد لو كا راه 2 زير لا ديستونس، سيتادير غادي تكون هي اش؟ غتساوي لك هي نو 0 اي سور 2. فاش غتضرب؟ غادا تضرب فاش نورمالمون كنا لقينا البي ديال سبيغ. دونك غتكون عندك 8 ار الشباب صافي. غادا تكون عندك 8 ار في هاد الحاله داكوغ. يلا دونك غنديرها نيشان. دونك غتكون 2 في 4 ار اللي هي اش. دونك غتكون هي نو 0 اي sur 8 R. Il a vraiment l'écriture vectorielle, donc le champ magnétique qui est appliqué à le point O ou à nu 0i sur 8R suivant moins K. Donc نمشيو دابا نعطيو l'expression totale. يلا نمشيو نعطيو l'expression totale ديال لو champ. d'où B في لو بوان او شحال غتساوي لك؟ دونك هادو 0 0 0. دونك غادي نجمع نو 0 اي على 8 ار بلس نو 0 اي على 4 ار داكوغ. 1 sur 8 plus 1 sur 4. دونك 1 sur 8 نورمالمون غادي تولي عندك هي 8 8 موان 4 داكوغ. شحال غادي تعطينا؟ يلا دونك كتعطيك هي نو 0
I sur 4R moins K plus nu 0I sur 8R suivant moins K اللي غتساوي لك. دونك هنايا حاولوا تضربوا في جوج هنا، داكوغ، ضرب هنا بجوج وهنا بجوج، غادا تعطيك هي 3 نو 0 اي على 8 ار سويفون موان كا. دونك غتكون هي 3 نو 0 اي sur 8R suivant moins K. Et voilà, donc هذا ما كان déterminina اش le champ total في le point. صافي الشباب، دونك هذه كانت لابليكاسيون 3. الوغ باقي غنزيد سولينويد صافي، يعني غنخدم بزاف ديال لي سبيغ، بزاف لي سبيغ ديسبيهم لو كورون اي ونحسبوا لو شون اللي كتكري لينا واحد السولينويد على واحد لو بوين او ولا بوين ام صافي بنفس لي ميثود، يعني بلا لوا دو بيوتي صافغ. حاولوا غير تفهموا هذه. دونك عرف انا علاش درت 8 ار، لان لا ديستونس ما بين لو بوين او وفين دايز لو كورون اي هي 2 ار ماشي ار وحده، سي كلير. دونك سيتادير غادي تكون هي 8 ار هنايا. دونك قولوا لي في لي كومونتير واش نكملوا في الطابلو او نكملوا في نروكوردي لكم غير ليكرون من البيس. صافي حاولوا تقولوا لي شنو لا ميثود اللي عجباتكم. فوالا دونك نتلاقاو في لا فيديو الجاي وحاولوا تفهموا هذه اللي وريتكم. دونك نتلاقاو في لا فيديو الجاي ان شاء الله اللي غادي نشوفوا فيه لابليكاسيون نيميرو 4. بون كوراج، الله يوفق.